كيفاش نجمو نفورماتيو تابلت يوغا من نوع لونوفو تاب 3. اول حاجة عندنا البوطون مارش بوطون لهنا عندنا بليس و الموا به ننزل او ميم طون على البوطون مارش معها بوطون بليس شوش خرج لي هنا. عندك روبوت سيستم نو روبوت نمشيو للست ننزلو على البوطون البليس ولا الموا باش نهبطو ننزلو على الموا بوطون موا به توا نكليكيو على مارش باش تنجم تفسخ لي داتا اللي موجودين الكل. ابويي سور بوطون مارش. توا نمشيو بالبوطون موا نمشيو ليس كليكيو على مارش اي فوالا. دونك التابلت نتاعنا قاعدة تتفورماتا. استناو حكاية 1 مينوت و بيان 2 مينوت. دونك لهنا رجعتنا للباج هذي. توا نعملو روبوتاج نتاعنا نكليكيو على مارش بوطون مارش باش تصير الفورماتاج. اوكي دونك توا التابلت قاعدة تتفورماتا. اوكي دونك تابلت بيان فورماتي. دونك ديجا خرجت. توا نختار اللغة اللي نحب عليها باش نمشي للفرنسي. دونك فرنسي كليكيو على ديماري او بيان دونك ويفي. لهنا عندنا الويفي نختار الويفي اللي انا حاجتي بيه اي فوالا. دونك لو تابلت a été bien formaté. ان شاء الله عجبكم الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.